هناك من يقول أن الجيش الحالي هو امتداد للجيش العراقي السابق، وبعضهم يقول هناك فروقات بين الاثنين. ما الفرق بين الاثنين؟ الحقيقة هو الجيش الحالي هو امتداد للجيش السابق، لأنه الآن اللي يقودون الجيش الحالي والضباط اللي موجودين بالجيش الحالي هم من الجيش السابق.